حسب توجيهات معالي وزير الدفاع السيد عرفان محمود الحيالي بضرورة توجيه الجهد الآلي لكل قطاعات الجيش العراقي لسحب المياه في المناطق السكنية. اليوم إعلام وزارة الدفاع متواجد ضمن قاطع قيادة فرقة المشاة 11، متواجد حاليا قائد الفرقة في جولة ميدانية في هذا الواجب حتى يطلعنا على طبيعة انتشار هذه الآليات وسحب المياه من المناطق السكنية. السلام عليكم سيادة القائد. السلام عليكم، مرحبا. سيادة القائد، يعني اليوم شفناك في منطقة الشعب في هذه المناطق اللي تعاني حقيقة من المياه الأمطار. يعني طبيعة واجب قيادة فرقة 11 العمل بكافة الجهد المتيسر لدى الفرقة في قواطع المسؤولية. احنا الآن في منطقة الشعب، شارع المدارس حاليا. عندنا جهد عسكري وجهد بلدي قاعد يشتغل لتصريف هذه المياه وسحب هذه المياه من الشوارع. قاطع المسؤولية مالتنا في قاطع الراشدية ما عندنا إشكال. مناطق الحسينية أيضا سيطرنا عليها، عندنا آليات عددها 7 شافطات قاعد تشتغل. قاطع لواء ال 45 ال 44 حاليا الشعب، الأعظمية، البنوك ما عندنا إشكال. أكو بعض المياه استطعنا توحيد الجهد المدني والجهد العسكري لسحب هذه المياه. إضافة لذلك الفتح كثير من المنهولات اللي كانت مغلقة من قبل المواطنين. سيادة القائد، وجودك شخصيا بهذا الميدان يعني وإشرافك على هذا العمل أكيد هي رسالة أن الجيش العراقي متواجد. نعم. مع المواطنين. أنا حسب التوجيهات الصادرة لمعالي وزير الدفاع المحترم والسيد رئيس أركان الجيش والسيد قائد عمليات بغداد، صار تقريبا جهد كبير ونفير لكل قطاعات الفرقة 11 للنزول إلى الشارع وتخفيف عن كاهل المواطنين. تم تشكيل فريق عمل وفتح غرفة عمليات في مجالس البلدية وفي دوائر البلدية في بغداد وضمن قاطع المسؤولية لغرض مساعدة المواطنين وسحب كافة مياه الأمطار من المناطق التي حصلت فيها الفيضانات. ونحن هذا اليوم تم سحب كافة مياه الأمطار من خلال عجلات قيادة فرقة 11 وعجلات سحب المياه من قبل قيادة عمليات بغداد ووزارة الدفاع لغرض إنجاز المهمة التي ناطت بنا من قبل المراجع.